تيتقام شي 60 درهم 65 هكا هكا. تبارك الله، اللهم يسر. هذا شحال؟ اللهم يسر، دار لك البركة. السبيين تبارك الله ما شاء الله تبارك الله. اش دايرين هادو في السنة؟ هاتنايا تبارك هادو غير. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الاخوان لاباس عليكم؟ مزيان بخير هانيين تبارك الله عليكم جميعا. الاخوان مباشرة من حد فاس بن سوده بتاريخ 13 شهر 7 2025، 13 شهر 7 2025. الاثمنه ان شاء الله ديال الخروف الكسابي والحولي والنعجه كما كتشوفوا والماعز ان شاء الله الرحمن الرحيم. نصور لكم بقيرات ان شاء الله وتبارك الله عليكم اخوتي، ونبداو معكم على بركة الله كما كتشوفوا. اللهم يسر. خير. هذا شحال؟ 54 اللي كاينه فيهم ثلاثة تبارك الله. زريبه وحده هذا، زريبه هنايا ولا مازال ما كسرينش؟ جوج تنين وواحد سنان الحليب، جوج تنين وواحد سنان الحليب تبارك اللهم يسر. كما تشوفوا الاخوان تبارك الله، جوج تنين وواحد سنان حليب. اللهم يسر. 54000، 54 2700 درهم وتقريبا. دابا الحمراء ديال الحولي كيتقام شوية تبارك الله. شو حولي راه كبير تبارك الله. ها 60 درهم باش كيتقام، 60 درهم باش كيتقام تقريبا كما قال الاخ. وبعض الاحيان كيكون قل واقيلا كاع 60 درهم تبارك الله. اللهم يسر. وعند الجزار تقريبا راه كيكون داير الثمن ولا لا؟ 90 درهم. اللهم يسر. هادو عطاو فيهم 56 بثلاثة بهم 2800 درهم، بثلاثة فيهم، ثلاثة بهم 2800 درهم. مرحبا. 06 43 68 89 77. هذوك النعيجات تا هما غير هادو. اللهم يسر. ها الله عليك يا ربي على مولانا. هادو مازالين على الله تبارك الله كما كتشوفوا، على الله كسابيين. الله يبارك، الله يسخر. 54000 ريال، 2700 درهم. اثنين 2700 درهم تبارك الله. اهلا لا باس بخير الله يبارك تبارك الله. وهذا تا هو على حساب هذا 57000 ريال. اللي تا هو اثنين تبارك الله، تا هو اثنين. اللهم يسر. هانيه غير الحليب تبارك الله، سنان الحليب تبارك الله. والزين اللهم بارك. شحال الثمن؟ 3000 درهم اللي كاينه، 3000 درهم، 3000 درهم اللي كاينه تبارك الله. اللهم يسر. امين. اللهم يسر. تبارك الله. هذوك السابيين اخوتي. حاج بريغل تبارك الله عليك. هانيه الله يبارك فيك. شحال هذاك السابي اخويا بريغل؟ 38 ونص جملة. عطاو 42 في 5. جوج ساويين 45 45. جوج ساويين 2250 درهم الواحد، و42 في 5 معطيه، و38 ونص يعني 1925 درهم جملة كما كتشوفوا انتم. الكسابيين تبارك الله. اللهم يسر اخويا بريغ. الله يسخر، الله يسخر. سيدي هادو عطاونا 32 1600 درهم و25 درهم، 1625 درهم اللي كاين هنا. هادوك السابيين تبارك الله كما تشوفوا. الكمال على الله. صح. الكمال على سيدي ربي. اللي دعا بالقوة كيموت بالضعف. الله يرحم الوالد، الله يعمرها سلعه، الله يعمرها سلعه. صراحة الله. شوف غنقول لك كنعرف الابتسامة في وجهه ديما. تبارك الله. 1625 درهم. لاباس مزيان. شحال هاد الكسابيين؟ 32 و500، 32 و500 اللي كاينه في هادو، 32 و500، 1625 درهم. راه بحال اخوتي، كاين الاول اللي منا كاين اللي من هنا. اللهم يسر. والله يحضر البركة، الله يحضر البركة. شوفوا هادو عند الحاج عاوتاني هنا كي دايرين الثمن اللي فيهم تبارك الله. شحال هادو الحبيب الحاج؟ 29 و600، 1480 درهم هادو كسابيين، 1480 درهم. اللهم يسير. 1480 درهم. شحال الثمن؟ 34 اللي كاينه مازال ما تباعوش. 34000 ريال، 1700 درهم تبارك. اللهم يسير اخويا. كي داير اخويا؟ لاباس. اشوف اسمع صاحبي قديم، السوق القديم من لهيه. اشحال سامع هاد الخير هذا؟ 3 100000 ريال، بثلاثة بهم. هادو ثلاثة تباعوا ب 100000 ريال اللي مليح. ثلاثة 100000 ريال. ها واحد، ها جوج، ها ثلاثة. هادو مازالين على الله، هادو مازالين على الله، على ربي. اللهم يسر يا صديقي، الله يحضر البركة تبارك الله. وهادو 66 جملة تبارك الله. هادو 66 جملة، هادو ديال المناسبة. اثنين تبارك الله، تبارك الله. 66 هادو جملة بثلاثة بهم تبارك الله كما تشوفوا. حواله اللهم بارك. تبارك الله. هادو خرفان كسابيين ديال الكسيبه اللهم بارك. شحال اخويا؟ 24 اللي كاينه، 1200 درهم. هادو 1200 درهم. هادو تباعوا هادو. ماشي على حسابك هادو. 1200 درهم جملة. اللهم يسر. شحال اخويا تما؟ 42 اللي كاينه، 42000 ريال، 2100 درهم، 2100 درهم. اثنين تبارك 2100 درهم تبارك الله. اللهم يسر اخويا. صور غير خرفان هذا. انت ما تصورش، هو يتصور. لا ما تصورش. شحال الثمن اخويا؟ الثمن شحال صار؟ 41000 ريال، 41000 ريال فيهم تبارك الله. في هادو تقدى وحده تقريبا. اللهم يسير. 41000 ريال في هادو جملة. الحمد لله. شحال هذا الخير هذا؟ 15000، 75000 فرنك، 750 درهم تبارك الله. محد فاس، تاريخ 13 شهر 7 2025. اللهم يسر. هادو خروفات تبارك الله. الله يسخر تبارك الله ما شاء الله تبارك الله. اش دايرين هادو في السنة؟ غا تبارك. هادو غا ثنايا تبارك الله. الثمن شحال سامعين؟ عطاونا فيه 90 وهذا عطاونا فيه 94. هذا 90 هذاك 94. اللي عطانا الصوت. اللي عطاك الصوت 90 4500 درهم. هذاك اللي ملي 94. تبارك الله ما شاء الله. تبارك الله القرن والقلده تبارك الله. حاجة فوقانيه. اللهم بارك اللهم بارك. تبارك الله. هادو خويا لاباس مزيان هانيه الله يبارك فيك. تبارك الله ما شاء الله اللهم بارك. هذا شحال سامع هذا؟ شحال سامع؟ شنو داير هذاك؟ اثنين رباعي تبارك الله. سامع الثمن ديال الثمن؟ الثمن 86 86. وهنا كل حاجة والثمن ديالها، كل حاجة والثمن ديالها هنا تبارك الله كما تشوفوا تبارك الله. السلعة هضره على راسها اللهم بارك تبارك الله. تبارك الله كل حاجة والثمن ديالها تبارك الله. كسابيه كلها تقريبا، كاين ديال مالي الغلام وكاين ديال الذبيحة، ديال الذبيحة تبارك الله. حنا كنخلطوا نجيبوا شوية هكا. تبارك. باش ما بغى الانسان يقضي. كسابيه والمناسبات. مش كسابيه، ديال الغلم. ديال الغنم يعني حالية. اللهم يسر اخويا. تبارك الله سلعه كما تشوفوا، الله يبارك، الله يسخر اخويا. دير الرقم ولا بلاش؟ جينا شوية بعاد. 06 39 40 99 33. اللهم يسر اخويا. غير الواتساب، لا l'appel ما فيهاش l'appel، في l'appel والواتساب. اللهم يسر. دكاله 34000 ريال، هذه 34700 درهم. هذه الحوليه 34000 ريال، 1700 درهم. اللهم يسر. تبعت بشحال تبعت؟ 48000. 48. كي داير الثمن؟ كي جاكم الثمن الصوت؟ الثمن مزيان، مناسب دابا. ثني هذا تبارك الله 48000 ريال. بصحتكم وراحتكم. الله يحفظك العزيز. تحية لكم اخويا، الله يحفظكم، الله يعاونكم. اللهم يسر. عندك الثمن شحال؟ 27 الوحدة. تبارك الله 27000 ريال الوحدة، هذه 1400 1350 درهم، 1350 درهم. حوليات هادو تبارك الله. اللهم يسر العموم، اللهم يسر. تبارك الله. كي داير السوق اليوم؟ السوق كي داير؟ مزيان الحمد لله. كسيبه كاينه موجودة. اللهم يسر. 20000 درهم، 1000 درهم حوليه، 1000 درهم صرف. اللهم يسر. 1000 درهم. الله يسخر اخويا. 114 تبارك الله. 114. هذيك عندها خروف من اللي وهادو عندها نتوا وذكر من هنايا الجموع ياك. هذيك رباعية وهذه اللي منا جامعه. هذيك الرباعية شحال عطاوها؟ تبارك الله. 114 بجوج بيهم. دا عندها جوج، دا عندها خروف. الله يسخر، الله يجيب تيسير. راهم وليداتهم الخوت. تبارك الله، تبارك الله، ما شاء الله، تبارك الله. كي داير بعدا؟ لاباس؟ هانيه تبارك الله. هذا جديد، هذا سلعه جديدة تبارك. اش داير في السن هذا؟ هذا سداسي بالضبط. سداسي بالضبط. السنة الحليب في الطرف. السنة ديال الحليب في الطرف، سداسي بالضبط اخويا. غير دوز غير سداسي تبارك الله. سداسي تبارك الله. عطاو فيه شي حاجة؟ ما عطاو، ما عطاوش فيه. تبارك الله، تبارك الله، ما شاء الله، اللهم بارك. هذا هو التلامس ديالنا. هذاك تني، ولكن تبيجا. تبارك الله. غاتني هذا عين عين بلاتي مازال شوية هذا تني ياك؟ تني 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 تبارك الله. تني. اللهم يسر. تبارك الله. وهادو هذا راه شي شنو داير في السن هذا؟ تني تني هذا تني. اللهم بارك. هذا سداسي هذا. شد هذاك، شد هذا سداس، هذا سداس، لا سداس تبارك الله. سداس. اللهم يسر. شحال الرقم؟ 06 67 66 67 36. اللهم يسر. شحال الثمن؟ 25000 ريال. هذه والده الخروفه هذه، والاخرين 32 في الوحدة جملة بحال 11 11 الوحدة تقريبا، قل كبارات في السن، كبارات في السن هذوك رواسيات. 11 الوحدة اللحم غادي يجي 500 هنا، 11000 ريال الوحدة هادو تقريبا، هاد النعيجات هادو. وهادي قلتي لي 25000 ريال هي وبنتها حتى هي جموع. اللهم يسر اخويا، اللهم يسر. 17 مرة، مليون و17 فيهم بربعه، ثلاثة ديال الذكور وجوج نتات، وحده والده توام، وحده والده توام. لا حتى هي داخله معاهم. علاش معاهم؟ ولكن نقول داخل. مليون و17، مليون و17 تبارك الله. سن جموع، تبارك الله. اللهم يسر لك اخويا، الله يحضر لك البركة، الله يحضر لك البركة. شحال هاد الخير هذا؟ 46 2300 درهم هي ولدها، 46000 ريال، 2300 درهم جموع كبيرة في السن، ما ضرش على ولدها، كسبها على ولدها. اللهم يسر. اهلا الصديق، لاباس اخويا؟ بخير، لاباس عليكم؟ مزيان هانيه. وهاد الكسابيين شحال هذا؟ 35، عطينا 35 في هذا الخير هذا تبارك الله كما كتشوفوا. كسابيين تبارك الله، اللهم بارك. هادشي اللي كاين، الله يحضر البركة. هادي هاد الخرفان هادو 50000، هذيك خروفه وهذا خروف 50000 ريال توام تبارك الله، خروفه وخروفه 50000 ريال، خروفه وخروف تبارك الله. الله يسخر. شحال ابو عبد العزيز البراكه هادو؟ شحال؟ 56 56. هادي في السن 6 سنين ولا غاتنيين تبارك الله. 56 56 هادو ثنيين، اللهم بارك. وهاد السراده هادو 64، واش حاجة اخرى مليحة 64 64. كاين الكوري فيه الغولد مزيان تبارك الله، اللهم يسر. هادو قلتي لي 54، هادو 64 64 تبارك الله، 64 4. هادو على حسابك هادو؟ هادو شحال ابا؟ هادوك 110 البيع ديالهم، 110 البيع ديالهم، 110 5500 درهم البيع ديالهم تبارك الله، 5500 درهم البيع ديالهم هادو. اللهم يسر. شحال الرقم الهاتف ابو عبد الله؟ 06 74 72 35 39. اللهم يسر. بحال الا بقى شي واحد بحال الكسيبه تبارك الله. الثمن شحال هذا سامح؟ 52 فيه 52. هادو خروفات الكسيبه شحال هادو؟ 25 ونص، 25 ونص هادو خروفات الكسيبه. وهادو شحال؟ 28 28 هذا. العموم بخير. مرحبا اخويا، مرحبا على الراس. شحال؟ 28 1400 درهم. والسوق اليوم كيدير الثمن؟ زعما السوق مزيان هاد النهار، هاد النهار مزيان الثمن، مزيان. كان المشرى مزيان هاد النهار، المشرى هاد النهار مزيانه، كاينه مروه الثمن ياك تبارك الله. الله. والخروج شوية غير شوية. شحال الرقم ديال الهاتف؟ 06 36 30 95 95 37 63 37 63. تحياتي. مرحبا. الله يعاونك. نشوفوا هاد الخير هنا عند الاخ ديالنا. شحال الازهر هنايا؟ لاباس 71 اخويا. كي داير؟ لاباس هانيه مزيان. ضارين يلاه وحده يلاه عليك. كلهم ضارين؟ كلهم ضارين على ولادهم، على ولادهم معمرين بكريين تبارك الله. شحال عندهم؟ كلهم خرفان ولا؟ كلهم ذكوره تبارك الله. والسن فيهم؟ سداسيه وجموع، سداسيه والجموع. ولادهم كبار تبارك الله. شحال قلتي عاطي؟ 71 71. سداسيه والجموع تبارك الله، اللهم بارك. هذوك راهم تاهما على حساب كذا؟ ما عرفتيش ديال اللهم يسر. شحال الرقم؟ شحال؟ 06 68 54 57 06 68 57 81 52. اللهم يسر. لاباس عليك. هادو تا هما على حسابكم. شحال هادو؟ شحال؟ ما كاين ما عطا الله. اللهم شنو ديري في السن ديالهم؟ هادو كبارات الاخرين جموع، عندهم ذكور ولا خروفات؟ هذيك براسها وهذيك عندها خروف، هذه توميه. اللهم يسر. الله يسخر خالي. هادو ضارات ياك؟ شحال ثمن؟ 50 جملة. صغارات في السن؟ سنان حليب 42 50,000 ريال تبارك الله. هذه ديال الكسيبه. اللهم يسر اخويا، اللهم يسر. شحال هذه شنو دايرة في السن؟ جامع. جامع عندها كارونتوا. كارونتوا. وهذاك اللي ملي؟ هذاك اللي ملي خروف سنان الحليب. ماشي ولدها؟ لا، عندها هي هاد جوج. هذاك خروف اللي ما عاطينش فيه؟ عاطين 32. 32 في هذاك اللي ملي، وهذا خلاص ما عاطين كلشي. ما عاطينش. اللهم يسر اخويا، اللهم يسر. هذا خير. هادو كاملين. مرحبا. 60 هما ولادهم. 60 60. 60 60 هما ولادهم. واش دايرين في السن ديالهم؟ الجموع. تبارك الله. واش شي وحده نتا هما؟ لا، هذه بوحدها. هذه في السن غير ثلاثة. خروفات واقيلا. تبارك الله. خروفات تبارك الله، ولكن كاين الحاصل. اللهم يسر، اللهم يسر. شحال هاد الخير؟ 29 29 29 29 هادو 1450 درهم، 1450 درهم. اللهم يسر، اللهم يسر. وكي داير اليوم السوق؟ كي داير؟ مزيان؟ مهرش شوية اليوم. وتحياتي، الله يحضر البركة. الله يحفظك. بارك الله خويا رشيد، لاباس؟ مزيان هانيه. وقول لي السوق اليوم كي داير رشيد؟ السوق السلعة موجودة. السلعة موجودة، البيع ما كاينش. السلعة قليل شوية. ياك. ثمن اللحم الغنمي كي شنو داير؟ حوالي غلاد مزيان كاع تديه ب 70,000 ريال. شحال تيتقام كاع باللحم تقريبا ديال؟ اللحم يخلي لك داك 45 حتى 50 كيلو. تيتقام شي 60 درهم، 65. هكا هكا تبارك الله، اللهم يسر. هذا شحال سنة هذا؟ هذا ما يتعداش دابا 50 درهم 60 درهم. 50 درهم 60 درهم اللحم. ما يتعداش. ما يتعداش. اللهم يسر. هذا شحال سنة الثمن ديالو؟ هذا كنطلبوا فيه 64 ما عطاوها. كطلبوا 64 3200 درهم. حد فاس اللي كيطلبها فيه. اللهم يسر. اللهم يسر. وهذا اخويا؟ هذا كنطلبوا فيه حتى هو 64. طلب فيه 64. اش داير في السن هذا؟ هذا سداسي. طلب فيه 64,000 ريال. اللهم يسر اخويا خالد، اللهم يسر.